السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ صحتكم لاباس البنات والولاد؟ واخا الوصفه خاصه بالبنات بزاف، ولكن مرحبا بالبنات والولاد وكل شيء كاع اللي عندي انايا فهاد لاشين. مرحبا بكم، 100 الف مرحبا. كي دايرين؟ بخير؟ صحتكم لاباس؟ اليوم جيت نبارطاجي معكم واحد الوصفه. شحال هادي ما درنا شي وصفه مجموعين، شحال هادي ما شاركنا شي وصفه. قلت اليوم علاش لا ما شاركش معكم واحد الوصفه اللي هي زوينه بزاف. مهم كاين صداع عايشين ورا الزنقه عندنا كلشي كيشطح. المهم نتوما غادي تموسقوا معايا علاش لا كيف قلت لكم هاد الوصفه زوينه بزاف. المهم جيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي زوينه بزاف بزاف بزاف، وصفه مغذيه ومرطبه في نفس الوقت، مزيانه لجميع انواع البشره، غزاله بزاف. ملي غادي ديروها وغادي تداوموها وتجربوها، واو شوفوا الصوتات، الله الله الله، كاع هذا عرق الموت الكحله. نرجع معكم نكمل معكم الفيديو. كي قلت لكم الوصفه زوينه بزاف بزاف، جربوها وردوا عليا الخبر في لي كومونتير. البنات راها واعره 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 بزاف، احسن كريم مرطب ومغذي في نفس الوقت، وكيحيد لكم جميع المشاكل البشره، وتقريبا فابور ورخيص بزاف. اللي غتقدري تمشي تشري كريم مرطب ومغذي من لا فارماسي بثمن خيالي، وعلاش لا اللي ما ديروش في الدار، واقتصادي وطبيعي في نفس الوقت. ما فيش دي برودوي اللي غادي يقدروا يضروا لكم الوجه. هذه الا ما نفعتك ما غتضركش، والله ما غادي تضركم البنات. المهم غادي نوريكم مكونات الوصفه. غادي نحتاجوا زبده الشيا. البنات غادي تبقاو تقولوا لي زبده الشيا كتستعمليها بزاف. زبده الشيا احسن حاجه جربت في حياتي، احسن مكون جربت في الدنيا هو هذا، اخطر مكون هو هذا. واعره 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 بزاف. الا قلت لكم واحد النهار حرقتني لاسيغ، وديك الساعه كانت حدايا وانا نجبدها وانا ندانها، قسما بالله ما بقات فيها حرقه. ديك الساعه مشات ديك الحرقه بحال ما تحرقتش. واعره بزاف البنات. غادي نحتاجو زبده الشيا، راه فيها بزاف ديال المنافع وبزاف ديال الحوايج زوينين غنحتاجوها هي. وغادي نحتاجو زيت الكوكو، حتى هو كنستعملو بزاف ولكن راه المنافع ديالو خطيره. وغادي نحتاجو زيت الحبه السوداء، ماشي السانوج، الحبه السوداء راه كتكون غليظه، السانوج هو اللي رقيق. والسانوج راه سام، ماشي د الوجه، ماشي ديال الاكل واحد الدبانه، ماشي د الوجه، ماشي مسموم السانوج. الحبه السوداء صحيه وزوينه بزاف. فاش تبغيو تاخذوا خذوا عند شي حد اللي هو ثقه وكتعرفوه اولا كيعصرها على يديه. زيت الحبه السوداء وراه ريحته ديفيرون على السانوج واحد شويه. مهمه البنات، راه الوصفه سهله بزاف. ما كاينلاش غادي نمشي نوض كوزينه ونوريكم كيفاش كتصايب. انا راني صايبتها نوريكم لكم في الاخر كيفاش كتكون. كناخذوا 2 معالق كبار ديال زبده الشيا، ومن الاحسن تكون طبيعيه، ما تكونش ديك البيضه اللي هذه راها صفراء. الا شفتو مزيان راه ما عرفتش مع الضوء، هذه راها صفراء، هذه راها بيغ. هذه راه جابت لي واحد الاخت الله يسهل عليها من لافريك، الله يسهل عليها فضلها، جابتها لي مسكينه حيت عرفتني مدمنه عليها. 2 المعالق كبار من هذه. وغادي تاخذوا معلقه كبيره ديال زيت الكوكو، وغادي تاخذوا معلقه صغيره ديال زيت حبه البركه زيت. انا راه السانوج حيت كيبقى لي بدماغي كنبقى نقول السانوج، هو لا، الحبه السوداء، زيت الحبه السوداء معلقه صغيره. غادي تشدوا هذا الشيء كامل وغادي ديروه في الباماغي. غادي ديروا زبده الشيا تذوب، تاخذوا 2 معالق وديروا جبيبينيه باماغي وتخليوها تذوب تطلق راسها. ملي غادي تذوب غادي تزيدوا عليها كيف قلت لكم معلقه كبيره ديال زيت الكوكو، وغادي تزيدوا عليها معلقه صغيره ديال زيت الحبه السوداء. مهم ملي غادي تخلطوا هاد المكونات ب3 ويذوبوا ويتجانسوا مزيان، تخلطوهم مزيان وغديروهم في القريحه وغادي تخليوهم في الثلاجه. غادي يوليو بحال هذا الشكل هذا. غادي يرجعوا ها هما جامدين كريم، شفتوها؟ وغادي تشدوها هاي في ساعتي كتدخل كيمتصها اللحم ديالنا، عرفتي كتدخل بواحد تي واعره بزاف. ماشي زعما كنقول لكم هكا حيت
بغيتكم تجربوها، فريمون بغيتكم تجربوها. عرفتوا واحد هانتوما ما كتبقاش مزيته، كتدخل كتشربو لابو ديالك كتشربو، كيتمتص، ماشي كتبقى هكاك الزيوتات ما كتمتصش زعما كتبقى لكم في الوجه، لا هذه كتبركو غير شويه، ما كتمتص، كتدخل في الداس ديالك. الشي الا درتوها غير يومين جوج المرات في النهار، ما تديوش عليا، الا درتوها غير جوج المرات في النهار راه شي حاجه تروح الصباح وفي الليل. وداوموها في الصيف، في الشتاء، في اي وقت. عرفتي هاد الكريم تخليوه عندكم ديما محطوط في الثلاجه، دائما كريم مرطب خطير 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 بزاف. عرفتي كتحسوا ملي كتداوموها كتحسوا بلابو ديالكم مرطبه نقيه مغديه بحال لابو ديال الدراري الصغار. اش غنقول لكم، راه عندها واحد المنافع كثيره كثيره كثيره، واللي جربها راه ما غاديش يندم. واللي جربها بغيتو يجاوبني في لي كومونتير. وعلاش لا، شي حاجه اللي هي اقتصاديه رخيصه وزوينه، نبسم لكم بالعشرة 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 بالعشرة. ماشي شي برودوي اللي غتمشيو تشريو من لا فارماسي و يا يجي معكم يا ما يجيش معكم. هذه غادا تجي معكم، هذه حيت كتجي مع جميع انواع البشره، جميع انواع البشره، الدهنيه، الناشفه، جميع انواع البشره. وجربوها وردوا عليا الخبر. وهنا كنسالي الفيديو وكنبوسكم بزاف بزاف بزاف، كنسلم عليكم بزاف بزاف بزاف. والله يسهل عليكم في هذا النهار يا رب، وعواشركم مباركه مسعوده يا ربي.